ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا غايه، ان شاء الله تكونوا توحشتوني باسكو انا توحشتكم بزاف بزاف بزاف. راني وليت لكم اليوم اون فيديو جديده، على بالي طولت عليكم، جو ميكسكوز دايوغ مي بون. لا فيديو تاع اليوم هي دي ميني تارتلات de fraises à base de crème pâtissière décorée des fraises très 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 trop très très bonne. بنان بزاف، je vous conseille باش تسيوهم. d'ailleurs c'est la période تاع لا فريز، سي المومون باش تسيوهم. بنان بزاف و لا بات تري بون وهشيشه وتجي بنينه، ولا كريم باتيسير تاني كيف خرجت لي شابه بزاف. درت فيها واحد لاستوس سي سا فوز انتريس باش تكملوا لا فيديو معايا وتعرفوا لا روسيت. لو بلا ما نطول عليكم غادي نفوتو كيف لا روسيت و لي زيتاب. فوالا البنات، الوغ هنا بور لا بات نحتاجو 250 غرام تاع دهن تاع مارغرين، تكون غامولي، ما تكونش بزاف دايبه وما تكونش بزاف جامده. فوالا الوغ هنا درنا 250 غرام دو بور غامولي، نزيدو معاها كاس كبير، كاس نورمال كيما هكا تاع سكر غلاس كومبلي. فوالا ونعجنوها بيان، جو بريفير بيديا هكا حتى تدخل كاع الدهن في السكر بيان وتولي لنا اون بوماد، توليك شغل اون بوماد باردون. ومن بعد نزيدو لها البيض. فوالا هنا ماما ولات لنا كيما هكا هاد لا تيكستور، تولي كيما اون بوماد. راني زدت فقط حبه بيض ونخلطو لو تو. بلا سباتول تبغيو ولا لا سي كوم فو فولي. فوالا الوغ هنايا درنا هذاك لوف ودرنا خلطناه مليح حتى يولي كيما هكا هاد لا تيكستور. نزيدو لا فاني، غرفه صغيره تاع لا فاني وشويه تاع خماره. فوالا غرفه صغيره ماشي كاع ساشي ولا فاني. فوالا والفرينه نبداو نزيدو بوتي تا بوتي حتى تلتمنا. هنا لي ميزور تاع الفرينه نورمالمون 4 كيسان 4 غران فير، 4 تاع الكيسان كبار، مي سا ديبون باسكو الفرينه دائما ما عندهاش دي ميزور اكزاكت. نتوما ديروا قدامكم كيما هكا. هنايا 4 تاع الكيسان، عبر لي عبرتو به السكر ديروا به 4 تاع كيسان فرينه. بصح كي تبقاو تلموا في لاباط نتوما تلموا وتشوفوا لا تيكستور كيفاش. فوالا اليوم راني بلا سوبور، راها اميره هي السوبور نسيتها في بلاصه واحده اخرى. مي بون معليش، جو مسو دي ما نعطيش لوكازيون نصور كلكو فيديو. على بالي راني سمحت في لاشين هذه شحال، دايوغ جو ميكسكوز، وجيساي باش نولي بدي فيديو جدد ودي غوسيت جدد. لوكازيون لي لا بروميير فوا تشوف لي فيديو تاعي ما تنسيش ديري ابوني، ديري جيم وتخلي لي طون افي في لي كومونتير، ça me fera trop plaisir. فوالا بون كيما هكا غادي نزيد باش ما نطولش في الفيديو بزاف. نزيد كي نوصل لا تيكستور اللي راني باغيتها دوك نوريلكم. فوالا البنات، الوغ هنا راني لميت لاباط تاعي، ما دخلتليش فيها كاع ديك الكونتيتي تاع الفرينه، دخلتني موا. لميتها حتى تحكم روحها وما استعملتهاش لو جور ميم، بيتها في الفريجيدير حتى على غدوه واستعملتها. فوالا هنا ديت طريف وراني نورق فيه اونطر دو بابي كويسون باش ما تلصقليش في الغولو. درتها رقيقه، ديروها بيان فين باش تطيب، انا نبغيها رقيقه ونطيبها بيان تتحمر باش تجيني كروستيونط.
هنا درت ان امبورط بياس تكون لا فورم تاعه شويه كبيره على لومبورط بياس اللي طيب فيه. سينو تقدروا ديروا دوك لي مول تاع لي طارتولات ولا ديروا اون غروند طارت كبيره، كل واحد كيفاش يبغي. فوالا هنا ندخل هذيك الدويره تاعي وجيساي دو لا بيان فينير في هذيك لومبورط بياس. هنا ما يهمناش لو غو برك، تهمنا لو غو ولا فينيسيون باش تجي شابه هذيك لا فورم بيان فيني هكا بالخدمين نقصوا لي بوردور باش طيبنا كيف كيف. اون اسين ايغاليزيوها الا كان طرف غليظ وطرف رقيق باش تجينا كاع كيف كيف. فوالا هنا نتقبوها بون فورشيت بوغ اغييغي لا بات. وان ريمارك في الفوق قادره كي طيب شويه تنتفخ ولا ما تخافوهاش، غير بيدكم وعاودوه ودوه. فوالا البنات رانا ولينا دروك مع لا كريم باتيسير. ولا كريم باتيسير هذه غادي ندير فيها واحد لاستوس صغيره باش تجي فيها لو غو دو فريز. وفوالا غادي تشوفوا معايا كيف كيف. الوغ شنحتاجو فيها لا كريم باتيسير. انا هنا درت ان جون دوف، واحد صفر بيض، 2 مغارف كبار سكر، 2 مغارف كبار مايزينا، كاس كبير تاع الحليب، وكاس كبير تاع الياغورت دو فريز، ياغورت ليكيد اللي يجي في لي بوطاي تاع 1 لتر هذاك، ياغورت ليكيد دو فريز. فوالا الوغ في الاول شنو غادي نديرو كاس حليب تاعنا دون اون كاسرول ونديروه يحمى على النار sur un feu doux. Entre temps نديرو ندو le jaune d'œuf تاعنا plus les 2 grandes cuillères de sucre. Voilà, on les fouette bien كيما هكا. حتى الميلونج تاعنا يبيض شويه. فوالا رانا نحسو هذاك لو جون دوف تاعنا ابيض مع السكر شويه، نحسو بالسكر شويه داب. اون ريمارك، انا هنا درت لي ميزور تاع ان سول جون دوف باسكو ما درتش بزاف تاع لي طارتولات عليها درت. سينو نتوما بوفي دوبلي لي ميزور. دوك مع الحليب تزيد لا تيكستور ليسونسيال. نزيدو لي 2 غروند كويير تاع مايزينا دروك. فوالا كيما شفتوا درنا لي 2 غروند كويير دو مايزينا وزدت هذاك لو فير دو ياغورت ليكيد مع هذاك لو جون دوف والسكر. اي جو ميلونج لو تو بلو فوي. نخلط بيان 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 حتى يروحوا لي غرومو، حتى كاع لي غرومو يروحوا. الا قعدوا شويه تاع لي غرومو ما تخافوش، نورمال تقدروا تميكسيوهم بالبي ميكسور، سينو حتى تكملوا لا كريم باتيسير كاع في التالي وتميكسيوهم. فوالا كما راكم تشوفوا هنا هذاك الحليب تاعنا الحامي نجيبوه ونزيدوه فوق هذاك لو ميلونج بوتي تا بوتي، نخويوه غير بشويه ونحركو بيان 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 بلا ما نحبسو التحرك، غير بشويه. ومن بعد هذاك لو ميلونج نردوه في لا كاسرول هذيك ونردوه سور لو فو. فوالا البنات ملاحظه نسيتها قبيله باش نزيد نصورها لكم في لي ميزور، وهي نزيدو كي هكا نديروها سور لو فو ونخلطو نزيدو اون غون كويير دو بار، مغرفه كبيره تاع دهان ولا تاع زبده. فوالا ونحركو حتى تذوب مع لو ميلونج. انا علاش بريفيري باش ندير الياغورت باسكو ما نحملش هذيك هي المايزينا ما فيهاش ريحه، مي على باليش ما نحملش هذيك الريحه تاع المايزينا. الوغ دائما جيساي الحاجه اللي تكون فيها مايزينا نكاموفلي بحاجه فيها اروم ولا فيها غو ولا سا ديبون. فوالا نقعدو نحركو دائما. ديجا لي 2 غونط كويير اللي درتهم ماشي معمرين بزاف، هي نورمالمون نديرهم بيان معمرين بيان رومبلي، وانا درتهم 2 غونط كويير با تري بيان رومبلي. فوالا بدات تتفاعل. فوالا البنات بدات تعقد، بدات تحكم روحها، ومازال عاد كي تزيد تبرد تزيد تحكم روحها بيان. هاد لي بتي بولب هادو تاع الياغورت اللي كانوا في الياغورت. فوالا نبغيهاش بيان ايباس، كي نديرو كيما هكا ويبان لو فون سي بون. جو بريفير ما نزيدلهاش، نخليها تبرد ومن بعد نوريكم كيفاش نعمرو لي طارتولات تاعنا.
فوالا لي طارطولات تاعنا نورمال طابو تحمروا، نبغيهم بيان محمرين كيما هكا. وهنا لا كريم باتيسير تاعنا بردت حكمت روحها، نعمرها في لي طارطولات كيما راكم تشوفوا. ما خليتهاش تولي بيان ايباس، اللي تبغي تخليها تحكم روحها تخليها تحكم روحها بلوس، سينو تقدروا ديروا في لابوش هادو سي كوم فو فولي. انا جي بريفيري غير كيما هكا بلا سباتول و جو ليس بيان لي بور. فوالا والكو تاعها بنينه بالبزاف، جا فيها الكو تاع هذاك الياغورت. فوالا ودروك نفوتو لا ديكوراسيون. فوالا البنيتات والوليدات، على بالي بلي كاين بلان دو غارسون كي ما سويف كي سون باسيوني دو باتيسري و دو غاتو، نقول لكم مرحبا بكم. دي كوزان تاني مهم كاين بزاف. الوغ تبقى في لا ديكوراسيون سي فاكولتاتيف، كل واحد كيفاش يبغي ديكوري. انا هنا تفننت كل وحده كيفاه ديكوريتها، بقاو لي تاني شويه درت شويه في هذوك لي مول صغيورين، كل واحد كيفاش يبغي. تبقى عندكم في لا ديكوراسيون. من الحاجه اللي نقولها لكم سي كو جاو بنان بزاف، بنان بنان بنان. راني ندير المونتاج تاع لا فيديو والبنه تاعهم ريحت في فمي. دايوغ سي ا ريفير مادام لي فريز راه ما عاد طريين ومازال كاين لي فريز شابين. فوالا البنيتات، هذه هي لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ونقول لكم à la prochaine pour une autre vidéo.